اطلع، قالت لي قومي وياي، انا خالتها. الف هلا، هي الخالة والده. اي. مو هي الخالة مبتليه بينا. اي صحيح. احنا نعتبر اخوات. اخواتي، احنا خواتي. يا مواليد؟ 86. قولي والله. والله. اللهم صل على محمد وآل. يعني شوفي، هو ما ادري، اكو خلل بالتسعينات، هم التسعينات يكبرون قبلنا واحنا قبلنا. احنا لا، احنا عندنا الخلل، الالفينات فارة وكبرى، والثمانينات بعدهم صغار، والتسعينات عاطلين. على حطيتنا. زين الحمد لله هسه هيك. يعني احسن من مبين عليك اصلا. الحمد لله والشكر. الله يحفظك ان شاء الله. الله يسلمك. شنو هدفك بالحياة؟ شنو الشيء اللي حققتيه لنفسك؟ والله يعني واحد يصعد step by step. صعدتي ال step by step؟ اي، شوي شوي. وصلتي لفد level تريدي؟ يعني حققت جزء من عندها وجزء لا، يعني بعدني. اللي لا، الجزء اللا، هل تحسين انه اصلا مو مكانه او مو ضروري او صعب؟ او ممكن تغيريه؟ لا، ممكن اغيره يعني. قابل للتغيير. ان شاء الله. يا رب، الله يوفقك بكل خطوة. اي، الله يسلمك. انت من النوع الناس اللي اذا غلطت تعتذر لو؟ اعترف بالخطا طبيعي، اذا انا خطأنا اعترف به. صدق؟ اي. تعتذرين وتبررين؟ عندي روح مسامحة ورأسا اعترف بخطأي، يعني ما عندي انه تكبر وهالشيء وهاي، لا ما عندي. زين، عادة بالخوات منو اكثر وحده تدور مشاكل ومنو اكثر وحده حنينه؟ والله هن كلهن حنينات. كم وحده؟ صغيرة. على بزر القعدة. كارثة. ماكو بزر قعدة خير. نقنق، خد تسمعني. ما جاية ولا ما جاية. زين، شنو طبعها؟ يعني هي نحاس نحاس. نحاس وطلع سنون على طول. العجيزه مالتنا. يا مواليد؟ مواليد 92. هي صغيرونه؟ بس تشوفيها كانه هي اكبر من عندنا. وهذا صح وهذا خطا وهذا شخصية وبس هي. اي بس هي وبس، خد تسمعني ام محمد. يا عمري ما منو الحنينه مالتكم اللي هيك يعني؟ والله هي كليتنا، يعني وحده تحن على الثانية يعني. كم وحده انت؟ احنا ثلاثة. ما شاء الله، الله يستر عليكم يا رب ويحفظكم ويعطيكم الصحة. الله يحفظك. شموسه. شموسه، انت قلتي لي يا صف؟ أنا صف خامس. لا، هسه سادس. هسه رحتي سادس، مستعدة للوزاري؟ اي، أنا من هسه مسجلة مدرسة. إيه؟ حلو، زين، بما أنه أنت مسجلة مدرسة وتحبين السادس، شنو ببالك تخططين للدراسة؟ راح تظلين ملتهية بالتليفون وطلعات وونسات لو ايش راح تسوين بالدراسة؟ لا، أريد أنا أكمل دراستي. شلون راح تكونين؟ ملتزمة، حبابة، تنامين من وقت لو لا؟ احكي. يعني ايه اكون ملتزمة. ها إيه؟ هذا حكي تسليكات لا حقيقي؟ لا لا، حقيقي. ها. لا شاطرة. انتم كخوات متخرجات لو لا؟ اي، انا اداب تاريخ. حلو، يما لا مو حلو، صعب. تاريخي متعب. الله يساعدك. اي لا زين، الحمد لله تخرجنا ورحنا. والله الله يساعد، على فكرة ابد مو سهل، كلش صعب. اي صعب كلش. صحيح؟ اي. يعني تاريخ. وايبي. الله يساعدك، انا تشرفت بكم وان شاء الله يا رب اشوفكم على خير وعافيه. هذه هديه مقدمه من الشهير للصناعات الغذائية، اشوفكم بالف خير، نورتوني وشرفتوني وان شاء الله يوم تخرجك. شكرا حبيبتي. مع السلامة.